هذه المره ان شاء الله راح نشوفوا مع بعض كيف نسيزيو لا ليست لي زارتيكل تاعنا. باه نسيزي لي زارتيكل او بيان نروح لهنا البوطون هذا نكليكي ارتيكل، او بيان نجي فيشي ارتيكل جينيرال هذه لهنا، والله ندير غير الراكورسي كلافي كونترول بلس جي مع الكونترول بلس جي. واش من قلنا في الارتيكل تسمى وين هاو الكلافي تاعنا، تسمى نكليكي على هذه كونترول او ميم طون كليكي على لتر جي اللي راهي لهنا سيتو. اذا كنا كي نكليكي لهنا رايحه تجيني لا ليست تاع لي زارتيكل تاعنا. راه واش نشوفوا لهنا كاين لهنا لاكري، هذه لاكري نسيزيو فيها لي زارتيكل تاعنا، هذه لاكري نسيزي هذه نسيو فيها لي زارتيكل تاعنا. شوفوها لا ليست لو ستوك تاعنا لهنا سي لا ريشيرش. بعد كيف دوك نشوفها كاين نسيزيو لي زارتيكل تبان مليح. لكن مثلا نسيزيو لو بروميي ارتيكل تاعي واش ندير، قال لي اقعد هنا في هذه كليكي لهنا ونضغط على لاتوش انسير تاع الكلافي تاعنا، وراي لاتوش انسير سي سامبلومون هاي لهنا، هاي هذه لاتوش انسير هاي مكتوبه لهنا لاتوش انسير هذه راك تشوفها اون توريد الروج هذه. طيب كي نسيري في لاتوش انسير تاعي هاي لهنا يخرج لي تخرج لي فناتر سميناها نوفو ارتيكل او بيان نوفو برودوي. طيب لا روبريك الاولى هي لو كود. لو كود موش فاكولتاتيف سي اوبليغاتوار، تسمى بور اي ارتيكل لازم يكون عنده ان كود، وهذا كل واحد كيف يكودي لي زارتيكل تاعو. ودائما نديرو في بالنا بلي ما نقدروش نلقاو دو زارتيكل عندهم لو ميم كود اي باينه. طيب كيف حنا كنا مثلا لو كود ارتيكل قال مثلا بروبوزي قال مثلا سي ال في 001. طيب لهنا من بعد ندير اونطري باك نعقب لا روبريك ثانيه كود فامي. كود فامي واش نقصد بها انه نقدر باغ اكزومبل نروغروبي لي فامي لي برودوي تاعنا سولون دي فامي. قال مثلا فامي تاع الكنكاري، فامي تاع الكتريسيتي، فامي تاع الدروغري، فامي تاع مثلا تاع الانفورماتيك اكسيتيرا. وكل برودوي كي نسيزيه قال مثلا هذا البرودوي ينتمي لا فامي تاع الكنكاري، برودوي ابارتي لا فامي تاع الالكتريسيتي اكسيتيرا. طيب سي فاكولتاتيف هذا الثاني. قال مثلا من دوكا ما نديرهاش وصا من بعد بلوطار نعطيكم كيف نسيزيو لها. ندير اونطري نعقب لهنا لا ديزيناسيون تاع لو برودوي ديزيناسيون واش يشي معني هذا الكود هذا. قال باغ اكزومبل هذا البرودوي سي كلافيي زر تي، والله نكتبو دو زر من بعد نشوفو كيف نموديفيو في الارتيكل تاعنا. طيب ندير اونطري باكي نعقب لا ريبريك اللي بعدها. قال اونيتي دو ميزور وحدة قياس بياس. طيب نزيد نعقب بي سي اس عند مقتص بها بياس دي زاد باغ اكزومبل دوزان اكسيتيرا. ندير اونطري لا كونتيتي انيسيال القيمة الابتدائية سما كي مثلا كي حسبنا في الانفونتير قال مثلا لقيت 500 حبة. طيب لا كونتيتي بار كارطون شحال كاينه الحبه في الكرتونه. كان مثلا سي فاكولتاتيف قال مش غنديرها لو نومبر دو كارطون عدد الكراطن. لو ستوك داليرت والستوك داليرت هو اللي كيشغل القيمه اللي كيوصلها لا كونتيتي اون ستوك يولي هو ديكلونشي لي يقول لي بلي راهو البرودوي هذا اوصل لو ستوك داليرت تاعو باك نقدر ندير لا كوموند. قال مثلا ستوك داليرت سي 10 سي فاكولتاتيف. عاد مثلا مش حاب تسوي لي ستوك داليرت خليها نورمال خليها فرغانه ولا دير زيرو. طيب ندير اونطري لهنا لو برينتر داشا تاعو. برينتر داشا قال مثلا شاريه على 50000 سي نورمال نخدمو بالدينار. ندير اونطري لو برينتر دو فونت كرو في الكرو قال مثلا نبيعو 65000. في الديتاي قال باغ اكزومبل نبيعو 80000. كي واحد بريونيتير افاكتوري. بريونيتير افاكتوري تسمى نقصد بها فاتوره تاع الطريق. تسمى في لا فاكتور تاع الطريق شحال نديرو ونعرفو كل بلي البريونتير فاتوره تاع الطريق راح يكون اقل من البريونتير ريال هذه باينه. قال مثلا في الفاتوره تاع الطريق كل واحد يقول لي دير فاتوره تاع الطريق نديرها له على 20000. ندير اونطري واش كاين لهنا كاينه لا تيفيا. التيفيا تاعنا سي 17%. 17 لهنا ندير اونطري يخرج لي لو ميساج دو كونفيرماسيون. قال مثلا قال لي كونفيرمي وي ولا نو سي نورمال. حاب من نانولي لاسيست تاعي ندير نو، نحب كونفيرمي ندير له وي. هكذا ولا عندي ان برودوي سميتو كلافي ازرتي. نديرو دو زوطر برودوي هكذا باش يتبان لنا مليح. قلنا واش ندير نضغط واش نسار نعطيو لو كود. قال باغ اكزومبل لهنا لو كود فامي
لا ديزينياسيون تاع البرودوي قال مثلا ميكرو بورتابل باغ اكزومبل بياس. كونتيتي انيسيال قال مثلا 100 حبه. كونتيتي بار كارطون ما عنديش. نومبر دو كارطون ما عنديش. لو ستوك داليرت قال مش حاب نسوي بيه. لو برينتر داشا قال باغ اكزومبل 2 ملايين مثلا. في الكرو نبيعو مثلا 3 ملايين. قال في الديتاي نبيعو 4 ملايين. قال انسان كون يدير يقول لي دير لي فاتوره تاع طريق. فاتوره تاع طريق راح نديرها على باغ اكزومبل 800,000. تي تاعو سي 17. كونفيرمي اوكي. طيب نزيد ندير ان اوتر برودوي انسار. قال مثلا لو كود ارتيكل قال مثلا بي مثلا كود فامي قلنا ما نديروش. الديزينياسيون تاع البرودوي مثلا بومب او. طيب لا يونيتي دو ميزور قال مثلا بياس. لا كونتيتي انيسيال قال ما عندي مثلا 10 حبات. لا كونتيتي بار كارطون ما عنديش. نومبر دو كارطون ما عنديش. ستوك دالات قال باش حاب نديرو. لو برينتر داشا قال مثلا نشريها على 60,000 ونبيعها على 120 باغ اكزومبل. قال باغ اكزومبل في الديتاي نبيعها على 140. كي نقول لي واحد دير لي فاتوره تاع طريق نديرها له ونديرو باغ اكزومبل على 50,000. التي تاعنا ندير 7 ندير اونطري كونفيرمي اوكي. سما هكذا ولاو عندي 3 ارتيكل. واحد الاول هذا الثاني هذا لوطر ارتيكل. كي من بعد يكبروا على لي زارتيكل دوكا عندي 3 برودوي مبينين. كي يكبروا لي برودوي كيف نريشيرشي البرودوي تاعي نجي في لا روبريك ديال ريشيرش هذه اللي راكم تشوفوا لهنا شيرشي بار ديزينياسيون. كي نعطيلو باغ اكزومبل لا ليتر الاولى قال مثلا عطيتو لي زارتيكل بدا بالسي هاو كاين سي ا ما كانش سي ال كلافي. كون تعود فرغانه يعطيني لا ليست لي زارتيكل تو لي زارتيكل. عطيهم زي البرودوي بدا بالام كان ان سول ميكرو اكسيتيرا. سما هكذا شفنا كيفاه نسيزيو لا ليست تاع لي زارتيكل تاعنا.